كل ما تصير مصيبة وتكلمني الناس باش نحكي ونقول كلمة حق، كنت ديما نسكت، مش جبن ولا خوف، اما كنت نخزر لبعيد ونقول علاش نسخن الحكاية واحنا عنا ما اهم. خلينا نصلحوا ونقدموا، واخرته راي كلام باش يتبارتاجا ويتنساه، وهذا كان ما تفسخش. كان ماشي في بالي اللي مهما الناس اللي تحكم فاسدة وضميرها ميت، مازال خبر موت مواطن يقلقهم ويخليهم ينفضوا الغبر على بيرواتهم ويبداو يصلحوا في شوية من البرشا اللي عملته يديهم. اما قداش طلعت غلط ونية، وقداش ندمت على كل كلمة شديتها. ومن اليوم وبعد ما فهمت اللي سكوت زايد مع ناس ما تفهمش، هاني باش نحكي وان شاء الله حتى الكلام مش باش يكون زايد. باش نحكي اليوم على طبيب بخيل وكركار، الله يرحمه وينعمه. اي بخيل وكركار، خاطرو خلى دروج وخذا l'ascenseur، خاطرو ما عملش فيها مريض وعدى congé، وخاطرو سيب فرنسا والمانيا وقعد في بلاده باش ياكل الضرب والسب، وخاطرو ما شربش قهوته اللي مبردت ومشى يشرب للمرضى في دواهم. وبخيل زاد خاطر ما كملش حلمته وفرح امه والناس اللي تعبت معاه، وفي بلاصة ما يسلم ماتو هو لابس البلوزة. تعذب كي قرا وزاد تعذب في موته، وامه اللي كانت باش تزغرت عليه وهو عريس مكستم زغرتت وولدها قدامها خارج من الدار في كفن. سامحني يمي، سامحني يمي، وسامحني انت كان في بالك الضرب ما وصلش لباب دارك. لازم تعرف اللي رانا الكلنا راكبين في اسانسور طايح بينا، وكل واحد يستنى في تاجه، والناس ساكته تخزر لبعضها. وكلامي اليوم مش باش يكون كان على بدر الدين الله يرحمه، خاطر باش ننسى فيه برشا ناس مشاو ضحية وخلاو كبدة ماليهم شوية، وعمره اللوم ما يرجع المظلوم، وكان فما كلام ينفع راهو دعيوه بالرحمة. يتوا مع شكون الحديث بالضبط؟ خاطرو توا باش يبدا تطيش الكور وباش تنقص الاصوات العالية واللي نفخولنا بها ريوسنا كل يوم، وباش يكثر التوشويش في التراكن، وبعد باش تسمع كان بمدير السبيطار والمسؤول على الصيانة وممكن العساس ولا كان خلات والي تنحى، ويا ناس ما كان باس. اي وبارد وقرطاج والقصبه وينهم ولا خطيهم الموضوع؟ تيتاو نتصرفوا ونقفوا مع بعضنا كالعادة ونلموا برشا فلوس ويعاونونا هما بنومرو 18 18 ولا 19 19 ولين نوصلوا 88 و99، ومن بعد تتلفت تلقاهم زادوك مراية في l'ascenseur اللي يصلحوه، ورجعوا يحكيوا في قانون الميزانية ونسبه المديونيه وشكون خرج دوسيات من الداخلية، ونبقوا احنا نخدموا كالعبيد بالشهريه النايب والوزير تزيد، والرجله متكيه قاعدة تعبي، والخوارق العادة مخبي، والزوالي اللي هرب. حسيلو في بلاد كان الموت قاعدة تخدم في خدمتها مليح، يا قطع يستنى تورك باش تطيح.